السلام عليكم خوتي، ابراهيم باسمي من مونتريال. سلام خوتي، صحة عيدكم، عيدكم مبارك بالصحة والهنا ان شاء الله للجميع. كل عام وانتم بخير. Je pense عرفتوني خوتي شكون انا. انا شكون؟ انا ابراهيم باسمي. Donc خوتي راني juste قدام l'université de Montréal، Montréal اللي juste derrière moi، اللي راهي تبان بعيد شويه اللي مورانا. Donc راني قاعد نستنى في les jeunes، mes boxeurs، باش يجوا ندربهم en plein air. عندنا les entraînements دوك شويه كدا 17، راهم عندهم préparation باش يديروا les compétitions quelques semaines après. Donc راني نستنى فيهم. Donc اليوم شفت في l'équipe nationale تاعنا راهي تدرب في برج كيفان، تبارك الله. شفتهم bien entourés avec des entraîneurs de qualité كيما دين احمد، ابراهيم جوي، الله يبارك، ربي يعاونهم ويحفظهم ان شاء الله. Donc les jeunes، حطوا راسكم au moins جيبونا des médailles في les Jeux méditerranéens في وهران. رانا ça fait longtemps que la boxe حبست شويه ورقدت شويه اجل الكورونا. Donc je pense c'est un point de départ باش تعاودوا تحيونا la boxe في بلادنا وتجيبوا لنا quelques médailles اللي باش نفرحوا بكم. Donc خوكم ابراهيم راه من مونتريال يسلم عليكم ويقول لكم توحشتكم. ان شاء الله كل يوم، ان شاء الله كل يوم بلادي يدير لي استدعاء، ان شاء الله نجي نشوفكم ونحضر لكم في les entraînements تاعكم، ولا ربما نديرو quelques leçons مع اخوكم ابراهيم. Donc je ne sais pas le président de la fédération فرحات وعلاش راه جابد روحو مني. Normalement انا وليد الجزائر، وليد بلاد، وليدكم، خوكم كبير، ما تساونيش، ها ما تساونيش. ماشي راني نزوخ بروحي ولا يا خوتي، لحقت الدرجه اللي وين la boxe de niveau mondial، de ligue majeure، avec des boxeurs de ligue majeure، اللي لحقت وين دربتهم وندرب فيهم، بصح ما كان حتى تكريمات ولا شكر من الفيدراليه ديالي ولا من خاوتي صحابي. شحال نقول لكم، دوك كيما انا نحس des fois، كيما قالوا لي خاوتي، قالوا لي راك تحس راك تطلب فيهم. انا هذه les médailles، هذو les vidéos اللي ندير فيهم، ن partager فيهم، هذه باش على حقي وحق ولادي، parce que لا déjà انا ولادي كانوا déjà ضحيه الارهاب. حقنا وما نسمحوش فيه. لي ça fait من 1990 وانا داير طالب في الولايه بومرداس، و avec des agréments من عند ال ministre ومن عند الوالي ومن عند ال maire البلدي بودواو. Donc ما حبوش يستعرفوا، ما حبوش ما يسمعوا لي صوتي. Donc هذه واش راح نقول لكم، انا ما لاشيش، والله ما لاشيها حتى نلحق العداله عند رئيس العداله ان شاء الله يا ربي يباش بحقي، parce que là on est des boxeurs internationaux، une famille اللي مدت الجزائر، وحقنا محقورين من طرف بعض الناس اللي ما يحبوش خير البلاد. الجزائر بلادنا، بلاد جدودنا، بلاد كل جزائري حقه عنده حقه فيه. انا راني شوف راني في امريكا ولا وندرب ومخي في الجزائر. وليدي كي boxer بالعلم تاع الجزائر، بنتي تفدى علم الجزائر في المدرسه ولا الحاصل دمنا في الجزائر، دمنا في حبنا وحبنا في الجزائر، حبنا في الجيش تاعنا، حبنا في الرئيس تاعنا. On n'est pas contre. جدودنا ماتوا على علم الجزائر، donc حنا nous sommes la relève، ولادنا ثاني كذلك. اللي عمرنا ما نسمحوا في بلادنا، عمرنا ما نبدلوا الفيستا، وعمرنا ما نكونوا خبثاء ولا نكونوا حركة. Donc يا خوتي الحق يقال، انا. خوكم ابراهيم، ça fait déjà ندور في 40 سنة في الغربه. على بالي بلي خليت بلي انا بعيد، لكن من نجي ونحب ندير حاجة نلقى عراقيل ونلقى بيبان مغلوقين. من علاش؟ شكون؟ لكن اخوكم عمري ما درت حاجة مش مليحة لبلادي، ولا حقرت واحد ولا سقت واحد ولا. كل يوم واقف على بلادي، واقف على الجزائر، واقف على وليداتي. ربيتهم على الدين، ربيتهم على طاعة البلاد وعلى حب البلاد. Donc يا خوتي يا مسؤولين، ما تنسونيش وما تنسوش عائلة باسمي اللي شرفنا الجزائر، كما حاكم دولي خويا محمد حاكم دولي، وليدي بنيامين محترف ولكن محترف، انا مدرب محترف، وابني بن جمال كان ممثل وكان مغني. وهربونا، حقرونا، طردونا من الجزائر، وبلادي، الشرطة تاع بلادي هما اللي قالوا لي خرج، روح دي ولادك هرب. انا ما دنيش حتى واحد وما حقرت حتى واحد، لكن الوقت ديالها كان الوقت كان حاله صعيبه. والحمد لله اليوم راه كبروا وليداتي، كبروا وراه حبينا ندخلوا لبلادنا، لقينا شوية صعوبات. والله ان شاء الله يا ربي تحفوا ولد الحلال اللي سهل الامور باش ندخلوا لبلادنا. تسليمه حارة منكم من امريكا، تسليمه حارة من مونتريال. ونعاود نقول لكم عيدكم مبارك بالصحة والهنا، وربي يطول عمركم ويحفظ بلادنا الجزائر ويحفظ رئيسنا ويحفظ جيشنا، وكل عام وانتم بخير. تحية الجزائر، تحية بلادي، ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم خوتي.